كان إنه زي كأنه فيش عندي أوبشن تاني، يا إما بعمل هذا الإشي اللي هو الطب وبكون عارف 1,000,000% إنه أنا مش راح أكون مبسوط. هاي المعلومة لحالها كانت كافية إنه تخليني ألحق الإشي التاني اللي هو الراب. مش راح أقدر ما أعملش هذا الإشي يعني. أنا بلشت أعمل موسيقى هيك من حالي يعني، بلشت أكتب وبعدين هيك سجلت يعني على كمبيوتري، سجلت إشي كنت أنزل على الفيسبوك أوليتها يعني أصحابي يسمعوا. ومع الوقت صرت أعمل أكتر موسيقى، صرت أعرف رابرز بالمدينة اللي أنا كنت فيها بعمان، ومن وقتها أغاني بننزل نسوي حفلات كذا شوي شوي، بيجي 5 بيجي 10 بيجي 100 بيجي 2000 هيك يعني. من 2012 لل 2016 2017 كان الراب العربي بهديك الفترة محطوط بخانة معينة. كنا كتير نتغلب إن نطلع من الجماعة اللي إحنا فيها والمجتمع اللي إحنا فيه للعالم الأكبر اللي حوالينا، إنه تكسر هاي الصورة النمطية المأخوذة عنك كرابر إنه هذا الإشي هبل وهيك. هذا كان أصعب إشي. صوتي لالي لالي لالي. ما كنتش اسمع كتير هيب هوب صراحه، كنت اسمع اكتر ميتال وروك وبس. بلشت اعمل راب عشان اتطور فيه، صرت اسمع يعني، صرت اطلع مع رابرز بيقولوا لي اسمع كندريك، اسمع هاد اسمع هاد. بعدين صرت اعمل راب عربي، صرت اسمع راب عربي شوي شوي. قصص بتضحك صارت معي، صار معي كتير قصص. وقعت، قطعت الكهرباء، ناس ينطوا على الستيج، ناس يوقعوا عن الستيج، تعلق اجري، مرة علقت اجري بخشبة هيك، ملان شغلات يعني. أنا عندي كتير عادات غريبة وأشياء غريبة يعني. مثلاً أنا بيعرفوني الناس الحوت والمحيط وهيك، أنا بخاف من البحر يعني، بخاف أنزل البحر صراحة، بس بنزل شوي بطلع يعني بقدرش فهاد الشيء يعني. بس لقيت حزين ولمين ولمين اشرح له زي غوار عن حالتي وعاد يعيد ال16 على هالميلودي. انا اليوم غنيت تراك اسمها موسيقى القمر، اول تراك نزل من ألبوم القمر والمحيط، اللي هو كألبوم كان بيحكي عن رحلتي بعد ما تخرجت من كلية الطب، نقلت على فلسطين. هذيك المرحلة كانت من أكثر المراحل بحياتي اللي صار فيها تغيير. بطلت ليث طالب الطب بالأردن عند عيلته، هيك صرت سينابتك طول الوقت بفلسطين. كتير أشياء شخصية، صراعات داخلية بيني وبين حالي، أحاول أعرف مين أنا وأحل المشاكل اللي كانت عندي من الحياة اللي كنت عايشها قبل وهيك يعني. كتير إشي انتنس كان يعني. قلت لك ضايل بس آسف I'm leaving، عندي غيرك شي يعطيني غوص فيهن. بالأساس القمر والمحيط it's about polarity يعني، لما تكون كتير فوق لما تكون كتير تحت، انك تلاقي توازن من هدولاك المحلين. هذا الاشي اللي انا اخترت اشبه فيه الاشي الصراع اللي جواتي بهديك المرحلة. احاول الاقي طريقة باني اضلني هيك متوازن يعني، find my own balance بالحياة يعني. بديش اضلني اتشكوى عيني ما شاء الله علي شوفير وبايدي ماسك المقود. شفت شباب جيلي تلحق نفس الحلم بس تغرق. انا بعرف فايس من زمان واكيد بعرف دوريكس من زمان. كتير بحب بلاتفورم فايس، كتير بحب الدايركشنز اللي عم بياخدوا دوريكس، بحيث انه عم بيدعموا الناس يعبروا عن حالهم اكتر، والانديفيدواليتي واللي بحس انا كمان بعبر عنها اني بعمل اشي اللي انا بعمله. النصيحة اللي بعطيها لأي حدا بده يبلش كارير تبعه إنه يبلش كارير تبعه يعني، إنه يشتغل يعني، بس يشتغل، ما تتوقعوش إشي، بس اشتغلوا، أي إشي بيجي كويس. كندريك definitely يعني، مع إني بحب دريك يعني وهيك، بس كندريك I relate to him. دريك إنه يعني بعلق براسي بس. stay in. بحب أطلع لحالي. جامعة صغيرة ما عدا راس سنة يعني، الواحد بيطلعش كل السنة إلا مع 5 6 وراس سنة بيطلع بيحتفل. علاقة طويلة، متجوز يعني. علاقة طويلة طويلة كتير. روك، مع إنه عم بسمع جاز جديد و I love it،
بس انا بسمع روك كل حياتي يعني صراحه. درامز، ديفينتلي درامز. مخي بيشتغل مع الايقاع مع الدرامز اكتر من الكيبورد. بس اسمع درامز بلش اعمل فري ستايل، بس اسمع كيبورد مش دائما بعمل فري ستايل، بس اذا بسمع درامز بلش اعمل فري ستايل لحالي يعني. فدرامز.